اهلا بكم مره ثانيه في خطوه بودكاست. معانا النهارده الدكتور احمد عماد. ضيفنا هو نموذج من الشباب جمع بين علوم الطب والسوشيال ميديا. أنا اسمي أحمد عماد، طبيب امتياز حاليا سنة تانية في جامعة قناة السويس. دخلت كلية الطب سنة 2018 وكنت انترستد جدا في كلية الطب. دكتور احمد، ايه الحكايه ورا شغفك بالمجال سواء كانفلونسر او كميديكال فيلد؟ شغفي في المجال ذاته جاي من فكرة إن أنا كان أنا أول دكتور في العيلة أو أول حد يلتحق بكلية الطب البشري في العيلة، فكان هدفي من أول يوم إن أنا أختبر نفسي أصلا أنا بحب المجال ده ولا لا، ولكن لقيت نفسي إن أنا بحبه. أما بالنسبة للسوشيال ميديا فكان هدفي التجربة اللي أنا مريت بيها محدش يمر بيها تاني، وفي نفس الوقت إن أنا أقدر أساعد الطلبة على المذاكرة، يذاكروا إزاي، يذاكروا إيه، ويبقى بالنسبة لهم في زي أخ كبير على السوشيال ميديا يقدر إن هو ينصحهم. وفي نفس الوقت بشوف كتير جدا من طلبه الطب عمرهم ما بيعرفوا يوازنوا ما بين حياتهم والطب. اهم حاجه في الموضوع ان انا اسيب حاجه تانية انا بانجوي دوينج ات جنب الطب، زي الرياضه، زي ان انا انزل مع صحابي بتغيرك من المود كليا. بالظبط، هي دي اللي بترجع الشغف تاني في ان انا عايز استارت ا نيو ويك، ا نيو دكتور، ا نيو جورني جدا. بالظبط بالظبط. طب نختم بقى بثلاث نصايح لكل طالب. اول حاجه اقولها لاي طالب هيلتحق بكليه الطب: بي باشونت. رقم 2: خلي عندك لايف ستايل، ما تبقاش جاست ا دكتور. الدكتور مش بس ميديكال نوليدج، ولكن الدكتور هو بيرسوناليتي بلس ميديكال نوليدج. الدكتور هو ميكس اوف بوث. لو انت اشتغلت على الميديكال نوليدج بس هتلاقي انت اسمك الدكتور الشاطر اللي محدش بيحب يروح له ومحدش بيحب يتعامل معاه. في نفس الوقت اخر نصيحه: اهتم بمظهرك الخارجي، واعرف ان كده كده الدكتور في نفس الوقت هو ليه ايمج. خلي نفسك ان انت تحط نفسك فعلا في الايمج بتاعت الدكتور، وما تسمعش كلام اي حد بيحبطك من كليه الطب او بيقول لك ان الطب صعب او اي حاجه زي كده. خلي التجربه هي تجربتك فعلا الشخصيه. شكرا يا دكتور، نصايح جميله جدا. وانا اتشرف ان انا موجود في جامعه الجلاله، واتشرف ان انا مع خطوه بودكاست. ربنا يوفقك. انا شرفت بحضرتك جدا ربنا يخليك. شكرا يا دكتور. شكرا.